تعادلنا مع الاكوادور، ولكن خليوني ندوي وسمعني مزيان. منتخب الاكوادور راه ما خسر 15 ماتش. منتخب الاكوادور راه كيربح الارجنتين والبرازيل. منتخب الاكوادور في 11 ماتش الاخرين تماركا عليه بيت واحد. لا، راه خاص بنادم يعرفنا اننا لاعبين ضد منتخب لاتيني قوي. راه ما لاعبينش match amical contre البحرين ولا تنزانيا، راه حنا كنوجدوا ال coupe du monde. ايه وهبي الخيارات ديالو ناقص انه يبدا الماتش بواحد faux neuf وماشي بتسعود، حيت ما عرفناش السيباري شنو الدور ديالو كان في هذا الماتش، حيت ما دار والو السيباري. مدرب اول ماتش ليه يلا كيجرب اللعابه، يلا نجرب défense، يلا اول مرة غيلعب ديوف وداك اللي في كريستال بالاس ود لاماسي نسيت لي سميتو سيدي رياض. يعني المدرب اول ماتش يلا كيجرب، باقي يلا كيجرب خيارات اللاعبين، باقي يلا كيجرب واحد style de jeu.